السلام عليكم، معكم مهند غلام 0505163525 من بن حمودة للسيارات. وما احنا شايفين التاهو البريمير اللون الجديد ال Empire Beige، لون ما شاء الله رائع. الالوان الجديدة اللي نزلت على السيارة في موديل 21. قدامنا البريمير، شبك الكروم الكامل، رنجات 22، كروم على المرايات والمقابض والشدات. بريمير هي الوحيدة اللي بتيجي بالأربعة exhaust. شوف واحدة تانية وهي شكلها عليها المخفي، إن شاء الله فخامة. طبعا في انتظار اتصالاتكم وتعليقاتكم على الفيديو عندنا على قناتنا على اليوتيوب، بعد الاشتراك وتفعيل جرس التنبيه. شوف من الداخل ما شاء الله لون جميل مع البانوراما، فريج، الشاحن اللاسلكي، شاشة 10 انش. شوف الشاشتين الخلفيتين، حجم الدبة. لون جميل ما شاء الله، باين جدا بالنهار بضوء الشمس. يلا بينا.